ليك ابي، ابي ليك، ابي، ابي ليك. استاذ مايك، شو عم تاكلي؟ يلا كلين، يلا كلين. لإلي اكلين كثير لانه حلويات. جدي معي مصاري. حسيت بعطيك اياهم. 5 يورو. اكثر. اكثر؟ نعم جيب مصاري. مجمع. بابو قد ايه معك مصاري انت؟ فوق 8 ب2. زرع زرع بي. ليك كتري حلويات الاولاد. يلا اعطيني يا عمو. 10. ابي حزر. ابي قلتو رقم، قلتو. ابي هات بوسه. اي قلتو، قلتو الرقم. 5. اكثر. 10. صح. هون هون. لا. لا بجيب مصاري. تعال عندي. شو؟ تعال عندي. شو؟ منين دول؟ جمع. منين دول؟ منين؟ شو؟ منين؟ جمع. منين اعطيك؟ والله عم جمع. هي ليش حاطتها؟ هي عم تعطيني، وحبيبة عطتني شي يورو امبارح، وعطاني هو 100. ليش؟ لا عطتني اياهم جايزة. دي بوسة ثانية. نعم. بوسة ثالثة. صورك يلا بعد. بوسة، آخر بوسة، آخر بوسة. ليش حطتني 10 يورو ثانية بس أخذتهم مني مرة ثانية. صورتك مريوم يلا. يلا سوقي يلا. سوقي. حبيبة حبيبة أنا عم 3 إذا هيك. تسلم لي أمون أنا محلاها. حبيبة تعالي. هاي منو ليك؟ ليه؟ حبيبة ليلاسو؟ ينقصك؟ عم ضحك عليك؟ سهل زي حلو هذا. ليلاس؟ حلو حجاب؟ برافو عليك.